بونجور. رح نبلش اليوم بالاكتيفيتي 3 يلي هي ترانسفورماسيون شيميك دي بروتيين. اللي معه كتاب يحب يتابعنا على الكتاب، هي موجودة على باج 22. وحيت هون أنا كذا إكزامبل عن البروتيين مثل اللحمة أو الدجاج أو البيض. أوكي، رح نبلش الأكتيفيتي تاعتنا بار ان بتي تكست، بس أنا مش رح بلش أشرحه ديريكتومون، رح أترككم تقروه أنتو pendant 1 minute وبعدين بنقرا سوا. رح نبلش. La digestion des protéines commence dans l'estomac sous l'action de la pepsine اللي هي protéase. رح أفسر لكم أنا كيف بدير protéase. Contenu dans le suc gastrique. كمان رح أفسر كيف بدير suc gastrique. Voilà. إذن je répète. La digestion des protéines, عملية هضم البروتين أو تحول البروتين commence dans l'estomac. commence يبدأ بالاستوماc sous l'action de la pepsine تحت تأثير البيبسين. شو هي البيبسين؟ C'est une protéase. protéase هي enzyme. Donc la pepsine c'est une enzyme بس هالانزيم هي spécifique للبروتين. D'accord? Donc pepsine c'est une protéase enzyme يلي بتأثر على البروتين وبتجزأ ليهم. هاي البيبسين elle est contenue موجودة داخل الsuc gastrique. Que veut dire suc gastrique? Voilà. Suc c'est-à-dire liquide sécrété par une glande digestive. إذن هو عبارة عن سائل تفرزه الجلاند ديجستيف وبيحتوي على انزيم. داكور؟ هلا انا هون عندي سوك جاستريك. ليه؟ لانه مين بتفرزه هيدا السوك يلي هي الاستوماc. داكور؟ on continue. elle s'achève بتكفي عملية الديجستيون تاعت البروتين dans l'intestin grêle داخل الانتستان par l'intermédiaire d'autres protéases بواسطة بروتياز تانيين بواسطة انزيم غير البيبسين موجودين بالانتستين جريل. بس مين بيفرزون أو وين هن بالأحرى موجودين؟ dans les sucs pancréatiques وانتستينال. وين إذن؟ بالسوك بانكرياتيك. إذن هيدا هالسوك مين بيفرز ليه؟ بانكرياس، عشان هيك سموه ليه سوك بانكرياتيك. في عنا سوك تاني اسمه انتستينال اللي هو أكيد سكرتي بار الانتستان. هلا السوك بانكرياتيك أي أنزيم موجودة فيه؟ la trypsine. والإريبسين كمان هي أنزيم qui se trouve dans le suc intestinal. D'accord? Je répète هيك بالمجمل. digestion des protéines commence dans l'estomac. بتبلش بالاستوماc بواسطة البيبسين الموجود بالسوك gastrique. بتكفي بالانتستين جريل بواسطة تريبسين وإريبسين. تريبسين بالسوك بانكرياتيك وإريبسين بالسوك انتستينال. داكور؟ رح نبلش بالأسئلة. نشيل هول. أول سؤال عندي relevez du texte le lieu où la transformation des protéines commence ou se termine. Donc relever بدي استخرج أنا من النص le lieu، بس بدي أفسر أنا كيف بدي lieu. lieu يعني مكان. بأي مكان أكيد بالجسم تبدأ commence عملية الترانسفورماسيون دي بروتين، وكمان بأي مكان se termine عملية هالترانسفورماسيون. بعتقد إنها واضحة موجودة dans le texte. مين لقاها؟
نلاقاها قبلي أنا المدليكن عليها. فوالا. Commence dans l'estomac. وين se termine dans l'intestin grêle. بتأكد ما في أبيخ من هيك. نقول الريبونس تاعنا. فوالا. فوالا. ننتقل maintenant على البارتي 2 يلي هو recopier et compléter ce tableau. بدنا نحنا ننسخ وبدنا نملي هيدا التابلو، بس مش ننسخه هلا لبعد شوي. شو عندي بقلب هيدا التابلو؟ في عنا gland digestif، وأنا حتى الجلاند. شو هن الغدد اللي بتدخل بعملية الديجستيون، الغدد الهضمية؟ عندي 3: استوما، بانكرياس، انتستان. لكل وحدة من هول بدي أقول أنا شو السك اللي بتفرزه، شو اسمه؟ شو السك تاع الاستوما؟ غير هيك شو الأنزيم الموجودة داخل هيدي هالسك؟ بعدين لو ليو دو سيكريسيون تاعت هالأنزيم. وإسا كمان بدنا نقلن شو البي اتش أو شو الميليو. شو الميليو شيميك، هل هو أسيد يما باز يما نوترو. كمان بدنا نشوفه نحن من هيدا هالتكست. خلينا نبلش بالاستوما. وين حكينا عن الاستوما أحي؟ قالينا سو لاكسيون دو لا بروتياز يلي اسمها بيبسين، يعني هي أنزيم. وين أنا بدي أحط بيبسين؟ هون. طب وين موجودة هيدي هالبيبسين؟ dans le suc gastrique. شو اسمه؟ suc gastrique. وي. lieu de sécrétion وين بتنفرز هيدي؟ وين عم ينفرزوا؟ عم ينفرزوا dans l'estomac. Quelle est la nature du milieu chimique dans l'estomac? La nature est acide. نعرف بالاستوما لأنه هي بتفرز كمان غير السك. ايه بقلب هالسوق جاستريك كمان بتفرز معه الاسيد كلوريدريك اللي هو اسيد، بخلي الميليو اسيد. صار فينا اذا نملي نحن اول تابلو. ريغاردي سوق جاستريك، انزيم بيبسين، lieu estomac، nature du milieu chimique c'est acide. انا حاطه 2، يعني اذا سالوكم عن البي اتش بنقول لهم 2، اذا سالونا عن الميليو شيميك بنقول لهم اسيد. même chose pour le pancréas، suc pancréique، enzyme pepsine، lieu de sécrétion intestin والميليو باز. بعتقد صار واضح. داكور؟